صباح راك في اللوان، ان شاء الله تكونوا بخير. انا ça va الحمد لله. هذه البارح كي جيت من الخدمة توضيت، صليت الظهر والعصر، دخلت الكوزينة شريت الشيفلور والبسباس باه ندير كراتا. جيت في بالي حبيت نطيبها اليوم، ايا حطيت الشيفلور هذاك يطيب في الماء والملح. هنايا كنت نغسل في المواعن parce que الكوزينة تاعي صغيرة، ما نقدرش الكوزينة معمره وانا نطيب، donc لازم نغسل المواعن ونشفهم ونحطهم كامل في بلاصتهم، ايا ندخل في الطياب. voilà، هنا ما كانش بزاف les assiettes والبرامط. كانت واحدة مرميطه هنايا كنت طيبت البارح فيها شربة فريك و l'assiette اللي كليت فيها، وهذا مكان. هنا كنت نغسل انا الكوزينة تاعي كما قلت لكم صغيرة، donc ما نقدرش نطيب وهي عامرة كامل دوزان، même que ماشي بزاف، بصح كي شغل كي يكونوا كامل في الفوط.